بونجور. سينكيم. النهاردة بنتكلم عن الاكسكريسيون chez l'homme أو اللي هي comment on se débarrasse de déchets du corps. طيب تعالوا بقى نعرف مع بعض définition. Et c'est quoi l'exécrétion? C'est une opération par laquelle le corps se débarrasse de matière nuisible بيتخلص من المواد الضارة produite de la combustion des aliments الناتجة من إن احتراق المواد الغذائية أو إن إحنا بنستفيد من المواد الغذائية. تمام. السيلول بتاخد الأليمون ديجيري دي وبتاخد الأكسجين وتبتدي تحرقها عشان تطلع طاقة. في عملية الاحتراق دي أو الكومبوستيون بينتج عنها ديشي. طيب نتخلص من الديشي دي ازاي؟ هو ده موضوع الدرس بتاعنا الاكسكريسيون. Le sang transporte les aliments digérés ou l'oxygène à toutes les cellules du corps. La combustion des aliments digérés بيحصل فين؟ a lieu dans les cellules du corps. toutes les cellules du corps. طيب ده لازم له ايه؟ او بشرط وجود ايه؟ الاكسجين en présence d'oxygène. طيب الموضوع بتاع الحرق المواد الغذائية باستخدام الأكسجين ده بينتج عنه ايه؟ pour produire l'énergie. تمام. وبينتج عنه كمان ماتير نوسيف مواد ضارة أو الديشي اللي لازم نتخلص منها. الديشي دي بتبعتها السليل للسون وتقول له روح انت بقى خلصنا من الديشي دي وديها للأورجانيا اكسكريتير. الأورجانيا اكسكريتير ده اللي هو بيتخلص من الديشي. طيب سي ماتيير نوسيف المواد الضارة دي سون ابيلي ماتيير اكسكريتريس. الديشي بتاعت الخلية اسمها ماتيير اكسكريتريس. اسمها ماتيير ايه؟ اكسكريتريس. طيب الماتيير اكسكريتريس دي موجودة. عايزين نخش شوية في التفاصيل يعني. Quelques aliments ne sont pas digérés, mais ils doivent être rejetés en dehors du corps. Ce sont appelés les sels. بمناسبة ان احنا بنتكلم على الديشي بتاعت الكار. الديشي بتاعت الكار لازم نفرقها كويس قوي من الكيكي. يعني مش انا لما اقول ماتيير اكسكريتريس تبقى هي دي الكيكي، لا. تمام. كيكي دي اسمها سيل. اسمها سيل. Ce sont les aliments اللي ما هضمهاش الاباراي ديجستيف. Ce sont les aliments non digérés ومتخزنة في الانتستان emmagasinés dans les intestins jusqu'à sa sortie ou bien jusqu'à ce que le corps rejette à l'extérieur. تمام. دي مش ديشي، دي ماتير non digérée. طيب امال ايه هي بقى الماتير اكسكريتريس؟ الماتير اكسكريتريس دي بقى ce sont les déchets produits اللي بتنتج عن عملية الكومبوستيون اللي احنا بنتكلم عليها. Ce sont des déchets produits dans les cellules du corps و dont le corps doit se débarrasser. ولازم نتخلص منها لان الماتير دي او المواد الاخراجية دي حاجات ضارة جدا مش المفروض انها تستنى في الجسم. طيب قبل ما نعرف احنا بنتخلص منها ازاي عايزين نعرف انواعها ايه. تمام. انواع المواد اللي احنا مش مفروض نحتفظ بيها كتير. طيب le gaz dioxyde de carbone et la vapeur d'eau. le déchet azoté ولا اسم تاني urée et acide urique. تمام. النوع الثالث اسمه sel en surplus. sel en surplus يعني الأملاح الزائدة عن حاجة الجسم. les sels en surplus. طيب دي الأنواع تعالوا نتعرف عليها. الجاز ديوكسيد دو كربون والفابور دو دول بينتجوا من عملية احتراق الأكل résulte de la combustion des aliments en présence d'oxygène pour produire l'énergie. يعني ده ناتج عملية احتراق الطعام. تمام. طيب الديشي ازوتي بقى ايه هي الديشي ازوتي؟ اللي ناتج عن احتراق الطعام بصفة عامة هو CO2 والفابور دو. انما نوع معين من الطعام
لما الجسم بيبتدي يستفيد منه اللي هو البروتينات. اول ما نبتدي نحرق البروتينات دي في وجود الاكسجين والجسم يبتدي يستفيد منها، بينتج عن الموضوع ده نوع من الديشي بنسميه ديشي ازوتي او بنقول عليه يوري اي اسيد يوريك. تمام. طب واحنا ليه اساسا محتاجين بروتينات؟ احنا محتاجين البروتين pour la croissance du corps، عشان تنمو وتكبر وتطلع لك عضلات ونجدد الأنسجة. لو حد عنده خلايا كمان اتعورت، خلايا تالفة، بيبدلها لعملية النمو، محتاجين ناكل بروتينات. طب فكرني بالبروتين، سي سون كوا؟ الفيوند روج، فيوند بلانش اللي هي البولي والبواسون، وممكن نلاقيه كمان في الفاذ والفول واللانتي، العدس. كل دي حاجات فيها بروتين. تمام. طيب انت لما بتاكل بروتين جسم بينزل في الاباراي ديجستيف وخلاص يتهضم. نبتدي بقى في الانتستان جرال الدم ياخد المواد دي وهي مهضومه خلاص وشكلها سهل وبسيط كده، عايز يوديها للسيلول، عشان السيلول دي هتبتدي تعمل عمليه احراق للطعام وتطلع منه الانرجي وتديها لك. ففي اثناء عمليه الديستركسيون دي بروتين بينتج اليوري والاسيد يوريك. تمام. طب نتخلص منهم ازاي دول؟ هنعرف دلوقتي. كمان في ساعات املاح دي سيل كي سون ان سوربلو، برضو محتاجين نعرف بنتخلص منها ازاي. هما دول الثلاث انواع من الديشي اللي احنا محتاجين نعرف comment le corps se débarrasse d'eux. طيب les cellules du corps produisent des déchets qui sont rejetés vers les capillaires sanguins les plus proches. تمام. بتوديها لأقرب كابيلار سانجان بيمشي فيها الدم. le sang porte les déchets ويوديها للأورجان مسؤولين اللي هم المسؤولين عن التخلص من الديشي دي. طيب يا ترى مين هم المسؤولين عن التخلص من الديشي؟ تعالى نرجع للثلاثة كاز بتوعنا. الديوكسيد دي كربون والفابور دول مسؤولية البومان انها تتخلص منهم. elles sont dégagées à travers les deux poumons في الاوبيراسيون اللي اسمها ايه؟ اكسبيراسيون. اكسبيراسيون. انت افكرك ان الريسبيراسيون بيتكون من دوز اوبيراسيون، انسبيراسيون واكسبيراسيون. تمام. مسؤولية الرئة هي انها تتخلص من ديوكسيد الكربون والفابور طيب الديشي ازوتي اللي ناتجة من البروتين دول مين اللي هيخلصنا منهم؟ sont dégagés à travers l'appareil urinaire اللي احنا هندرسه مع بعضينا دلوقتي حالا. طيب السل والاو ان سوربلو، السل والميه الزياده دول بقى بنتخلص منهم بطريقتين او عن طريق جهازين. اول جهاز هو البو، ده مش جهاز، ده اورجانيا يعني جزء من الجهاز. لابو عن طريق الجلد. طب الجلد بيخلصنا ازاي من السال والميه؟ عن طريق عمليه السوار او العرق. la peau par la sécrétion de la sueur par les glandes sudoripares. مين اللي بيخلصنا؟ مين اللي بيفرز العرق؟ يعني مين اللي بيطلع الميه؟ شايف السيركل البلو دي والسيركل الفير دي؟ ده جزء من السيرفاس بتاع البو بتاعتك. تمام. يعني زي ما يكون شايفين البو من الجنب، تحت البو على طول بيبقى فيه جلوند غدد بتفرز العرق. الغدد دي بتشتغل اكتر في الصيف وبتفتح المسام ناحية الشعر كده زي ما انت شايف في النص دي تستمتي شوفولا دكر، وبتفتح المسام والفتحات دي اكتر وتطلع ميه والسال ان سوربلو او الاملاح الزائده. فبالتالي ما بيتبقلناش حاجات كتيره قوي تخرج. on sent pas le besoin de uriner trop en été لان معظم الحاجات الزايده عن جسمنا السال les sels en surplus ou l'eau ça sort à travers toujours à travers les glandes la peau par les glandes sudoripares. طيب وفي جزء كمان من السال والأو بيخرج عن طريق الاباري urinaire sous forme d'urine.
طيب عايزين نعرف الابpareil urinaire بيتكون من ايه. L'appareil urinaire, tout d'abord, c'est l'appareil qui est responsable de débarrasser le corps des déchets azotés اللي هي الurée والacide urique. L'appareil se compose de deux reins, les deux reins اللي هما دول. Ça c'est rein droit ou rein gauche. Pardon. Voilà, rein gauche ou rein droit. ده شكلهم من قريب. يبقى se compose de deux reins. Les urétères ده اللي واصل من الران لحد الفيسي، من الران لحد الفيسي اللي هو الكارد اللي انت شايفه ده، تمام، اسمه urétère. والفيسي ça c'est trois parties en principe. ça va. طيب الرسمة بتاعتنا دي فيها الدرة والإيروتير والفيسي اهي في النص، ومش عايزين بقى ننسى حاجة مهمة قوي اللي هي الارتير اورت، تمام، والفين رونيل اللي هما الروج والبلو لا. artère aorte ça c'est pour ramener le sang، تمام، vers l'urine, vers le rein. ça va. il sera purifié وبعد كده il va sortir dans les bleus. c'est comme cela ça se passe la circulation. تعالوا نعرف كل حتة. les deux reins ce sont dans la cavité abdominale du côté dorsal اللي هي ظهرك في نصه بعد النص بشوية. الرول بتاعهم de barrasser le sang des déchets azotés. ده دور الاباreil بصفة عامة. طيب الكومبوزيشن، chaque rein من جوه est formé à peu près d'un million de tubes fins. جواها انابيب كتيرة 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 كتيرة، والدم يقعد يعدي فيها كده لحد ما يتنقى تماما من الدشي azoté. Ce sont unités excrétrices pour débarrasser le sang de déchets sous forme d'urine. تمام، بتنقي الدم وتبعت الدم نقي وجميل كده، تبعته لبقية أجزاء الجسم يلف تاني. طيب والحاجات اللي هي شالتها من الدم اللي هي ايه؟ اللي هي الديشي ازوتي، اليوري والاسيد اوريك، لا دول بقى اللي هنبعتهم في اليوريتير وينزلوا على الفيسي، ونروح رافعين ايدينا وقايلين اسكو جو بي aller aux toilettes بيبي. تمام. طيب يوريتير se relie les deux reins à la vessie، بيربط ما بين الدرع والفيسي. تمام. Elle transporte l'urine de deux reins vers la vessie. ده هو عبارة عن ايه الإيريتير؟ c'est un tube fin relie le deux reins à la vessie. طب الفيسي بقى دي اللي هي فين بالظبط؟ بتعمل ايه؟ وظيفتها ايه؟ c'est un réservoir، خزان qui emmagasine، بيخزن الأورين بيبي jusqu'à ce qu'elle soit rejetée à l'extérieur. تقدر تقول عليها كمان c'est un sac en forme de ballon qui reçoit l'urine et le magazine jusqu'à sa sortie en dehors du corps. طيب comment le rein filtre le sang de déchets؟ le sang chargé de déchets, comment le rein filtre le sang de déchets? Numéro 1, le sang chargé de déchets passe vers le rein à travers une artère, تمام، اللي هو rouge، et qui se ramifie en capillaire dans chaque rein. خش chaque rein وهو داخل عن طريق الكابيلير. tandis que le sang propre ويتنقى بقى، يقعد يلف في الأنابيب الصغيرة دي لحد ما يبقى نقي. tandis que le sang propre sort de rein à travers une veine ويخرج في الأنبوبة الزرقاء اللي انت شايفها. تمام. qui le transporte vers le cœur، ودي بقى توديه على الكœur. طيب الديشي passe du sang à travers les parois fines de capillaires sanguins vers les tubes fins qui se trouvent dans la vessie. طيب الديشي azoté والسل والمية en surplus
الحاجات الزيادة دي qui entrent dans les tubes fins بيتشكلوا جوه الكلى حاجة اسمها un liquide appelé l'urine. l'urine passe de chaque rein وينزل زي ما قلنا عن طريق اليوريتير ويروح يتخزن في الفيسي dans la vessie qui se remplit et on sent le besoin de uriner. تمام؟ هو ده كل الموضوع. comment protéger l'hygiène؟ ازاي بقى نحمي نفسينا ونحمي الاباري اكسكريتور او الاباري urinaire بتاعنا. pour le bon fonctionnement de deux reins il faut veiller à boire une quantité suffisante d'eau. لازم تشرب ميه كافيه عشان تساعد الرئة انها تفلتر او تنقي الدم. تمام؟ نشرب قد ايه؟ environ 2 litres par jour. environ. veillez à prendre une alimentation équilibrée. متاخدش حاجه مملحه قوي. تمام؟ والوجبه بتاعتك لازم يبقى فيها توسا، يعني يبقى فيها بروتين، يبقى فيها كربوهيدرات، يبقى فيها فيتامين. لازم تكون وجبه فيها متوازنه. واهم حاجه السلطه. éviter de manger des aliments trop salés et épicés. ما ناكلش حاجه سالي وإيبيسي كتير. طيب pour l'hygiène de la vessie عشان نحافظ على الفيسي بتاعتنا وما يجيلهاش اي inflammation او اي التهابات. il faut éviter d'être atteint par le ver de bilharziose. ما عادتش موجودة كتير. pour ne pas détruire les capillaires sanguins. الفير دي بتدخل بتعدي في الدم وتقعد في الكابيلير سانجان تقضي عليها. فدي طبعا هي بعيدة شوية حكاية البيلاريزيوز دي لأنها موجودة شوية عند الفيلاجوا أو في الريف. طيب الحاجة اللي احنا ممكن نعملها il faut éviter la rétention de l'urine dans la vessie. ما تقعدش مدة طويلة وانت t'as besoin de joie d'aller aux toilettes. il faut toujours lever les mains, s'excuser pour aller aux toilettes. Dès que tu sens le besoin d'aller aux toilettes, il faut y aller. Et veiller à vider la vessie quand on le sent. تمام؟ afin que le sel ne s'y accumule pas. عشان ما تتراكمش فيها الأملاح وتعمل inflammation. طيب l'hygiène de la peau. لازم طبعا نهتم بالنظافة العامة. il faut se laver tout le jour. تمام؟ عشان انت ما بتنظف البو انت بتنظف المسام بتاعته الأوفرتور بتاعته فبتسهل عملية خروج لو en surplus. تمام؟ طيب دي اسمها property générale. في كومونتي très célèbre في اللسان ده بيقول لي l'homme urine. كومونتي احنا عارفين يعني pourquoi. l'homme urine moins en été qu'en hiver. on urine يعني on va aux toilettes pour faire pipi moins en été qu'en hiver. ليه بقى؟ car en été il y a la sécrétion de sueur qui augmente. بنعرق اكتر بنخرج المية اكتر عن طريق البو عشان كده اللي بيتفضل بيبقى شوية صغيرين في الصيف. تمام؟ طيب يبقى en été la sécrétion de sueur augmente à cause de l'élévation de température et la quantité de urine rejetée à l'extérieur diminue. La quantité بتاعت الurine diminue. C'est tout pour l'appareil urinaire. Je vous remercie de votre attention. N'oubliez pas le partage, faire j'aime, فعلوا الجرس الكلوش اللي في آخر الفيديو عشان يوصلكوا كل جديد من عندنا. Et à la prochaine.